ندوزو لا سيري ديكزارسيس في الكور دو لا ترانسفورماسيون شيميك اي بيلون دو ماتيير. اذا بالنسبه ليكزارسيس 1 راه فايت لي عطيتو لكم كوم اكزارسيس دابليكاسيون فاش درنا الفقره الاولى في الدرس. اذا بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس الاخرين حاولوا تخدموهم. غادي نخلي لكم هاد لا سيري سو فورم دو بي دي اف. ودابا غادي نرجعوا لي دو زيكزارسيس اللي كنا درناهم فاش كملنا البارتي الثانيه في الدرس. اذا بالنسبه لهاد لي دو زيكزارسيس ليكزارسيس 2 اذا نمشيو مباشره ليكزارسيس 2. اذا بالنسبه لهاد ليكزارسيس 2 كنا خدمناه كامل وفي التالي كنت طرحت عليكم دو كاستيون. اذا نعاودوا نذكركم شنو درنا في هاد ليكزارسيس 2 لان بان لي بزاف ديال التلاميذ مازال عندهم صعوبه في هاد الدرس، مع العلم ان راه نفس المراحل اللي كنتبعوا حنا كنخدموا هاد لي زيكزارسيس. اذا في الاول عطاونا لا كومبيسيون دالومينيوم دون لو ديوكسيجين، عطاونا شحال د الالومنيوم وشحال لو ديوكسيجين. اذا اول حاجه خصنا نكتبوا لا رياكسيون و ايكيليبري باش نحددوا هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك. من بعد رسمنا هاد لو طابلو دافونسمون. اذا قبل ما نرسموا لو طابلو دافونسمون ضروري ما كنحسبوا لي كونتيتي د ماتيير، لان في هاد لو طابلو دافونسمون كنخدموا غير لي كونتيتي د ماتيير. اذا هنايا كنشوف بان عطاوني لا ماس وهنايا لو فوليوم، اذا ضروري ما نحسب الكونتيتي د ماتيير، وحنا كنعرفوا العلاقه اللي كتجمع ما بين لا كونتيتي د ماتيير و لي ماس و لي فوليوم. اذا من بعد عاد كنرسموا هاد لو طابلو وباش كنحددوا شكون هو لافونسمون، شحال لافونسمون ماكسيمال يعني اكس ماكس، وشكون هو لو رياكتيف ليميتون. فاش كنقولوا لو رياكتيف ليميتون يعني شكون اللي تسالى الاول فاش تفاعل هاد الالومنيوم مع الاكسجين، واش تسالاو في مره، واش تفاعلوا في مره وتسالاو وعطاونا لو برودوي، ولا تسالى واحد هو الاول. اذا هذاك اللي كيتسالى الاول هو اللي كنسميوه لو رياكتيف ليميتون. الا تسالى هو الاول يعني راه الثاني راه باقي ما تسالى، شحال بقى فيه، شحال لا كونتيتي د ماتيير اللي بقات، شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال لو برودوي اللي سكون. اذا هذا هو اللي كنسميوه لو بيلون دو لا رياكسيون في ليتا فينال. اذا هادشي اللي درنا في هاد ليكزارسيس غادي نعاود نخدمو معاكم. اذا في التالي طرحت عليكم واحد السؤال، قلنا في الاول كنا استعملنا 0.54 غرام دالومنيوم، لقينا بان لو رياكتيف ليميتون هو الالومنيوم، يعني الالومنيوم هو اللي غادي يتسالى الاول. اذا السؤال واش الا خدينا 2.7 غرام دالومنيوم واش غيبقى دائما الالومنيوم هو لو رياكتيف ليميتون ولا غادي يتبدل؟ اذا غادي نعاودو نشوفو ونعاودو نحسبو لو بيلون دو لا رياكسيون في ليتا فينال. السؤال الثاني قلت لكم الا خدمنا هاد 1.44 لتر دو ديوكسيجين شحال خصنا ناخدو من غرام دالومنيوم باش يتفاعلوا في مره، يعني يتسالاو في نفس الوقت. يعني كنقولوا في هذه الحاله بان راه هاد لا رياكسيون في لي كونديسيون ستوكيومتريك يعني كيتسالاو في نفس الوقت. اذا قلت لكم شحال خاصنا ناخذ ديال هاد الالومنيوم. اذا غادي نعاود نخدم ليكزارسيس هنايا في هذا الجزء فاش غادي ناخذ 0.54 غرام دالومنيوم، وفي هذا الجزء غادي نعاود نخدم نفس لي كاستيون فاش غادي ناخذ 2.7 غرام دالومنيوم au lieu de 0.54 غرام. اذا اول سؤال هو اننا نكتبوا ليكواسيون دو لا كومبوسيون ولا دو لا رياكسيون، لان لي كومبوسيون كاملين سو سون دي رياكسيون. اذا عندي لا كومبوسيون دالومنيوم دون لو ديوكسيجين يعني لي رياكتيف هما الالومنيوم بلس لو ديوكسيجين، وكنكتب لو برودوي يعني كندير هاد لا فلاش ونكتب لو برودوي سي لوكسيد دالومنيوم اللي عطاوني لا فورمول ديالو في لي دوني. اذا باش نحددوا لي كوفيسيون ستوكيومتريك ضروري ما نوازنوا هاد ليكواسيون. الوغ il faut équilibrer l'équation. اذا هنايا كنشوف شحال عندي دالومنيوم، عندي هنايا ان اتوم دالومنيوم وهنايا دو اتوم دالومنيوم. اذا هنايا il faut multiplier par 2. اذا سي 2 fois Al باش تولي هنايا 2 اتوم دالومنيوم. اذا غادي نشوف هنايا شحال د الاكسجين سي 2 اتوم، وهنايا عندي 3 اتوم دوكسيجين. اذا في هاد الجهه هنا عندي 2 وهنايا عندي 3. اذا باش تولي هادشي اللي في هاد الجهه هو اللي هنا غادي نضرب في 3 وهنايا غادي نضرب في 2، يعني غادي يولي 6 في كل جهه. اذا هنايا في 3 لان 3 في 2 سي 6، وهنايا ما غاديش نجي هنا ونضرب في 2
لان الا جيت لهنا نضرب في جوج راني كنبدل هاد لا فورمول ديال هاد لا موليكول. اذا شنو اللي ممكن انني ندير؟ ان هاد الكوفيسيون كنضرب فيه هنايا، يعني في خارج هاد لا فورمول ديال لا موليكول. اذا هنايا سي 2. اذا فاش غادي نضرب هنايا في جوج غادي تولي شحال دالومنيوم؟ غيتغير عاوتاني العدد، غيولي هنايا 4 اتوم دالومنيوم وهنايا عندي 2. اذا غادي نحيد 2 ولا نعاود نضرب في 2. اذا 2 فوا 2 سي 4، وبالتالي كتكون عندي واحد ليكواسيون اللي هي اكيليبري. ولا نعاودو نشوفوا طريقه اخرى. اذا هنايا قلنا هنايا 2 غادي نضرب هنايا في 2، هنايا عندي 2 اتوم دوكسيجين، هنايا 3 اتوم دوكسيجين. اذا باش تولي هاد الطرف كيساوي هاد الطرف غنضرب في 3 ديفيزي بار 2. اذا 3 بار 2 فوا 2، اذا هادي راه سي 2 فوا 2 سي 3. وما خصش يبقى عندي في هاد ليكواسيون هاد الكسر هذا. اذا شنو كندير؟ كنضرب ليكواسيون كامله فوا 2. اذا 2 فوا 2 سي 4، 2 fois 3 divisé par 2 c'est 3, و 2 fois 1 اذا هنايا راه مكتوب 1 سي 2. اذا علاش كنركزوا على هاد الفقره بزاف؟ لان الا كانوا عندك هاد لي كوفيسيون هادو كنسميوهم لي كوفيسيون ستوكيومتريك، الا كانوا عندك غالطين راه حتى لي كيسيون اللي جايين من بعد راه ما غاديش يكونوا صحاح. اذا بالنسبه للسؤال الثاني طلبوا منا اننا نرسموا هاد لو طابلو دافونسمون. اذا بالنسبه لو طابلو دافونسمون كنحددوا فيه ليكواسيون وتكون هنايا اكيليبري. هنايا كنكتبوا ليطا انيسيال، ليطا انترميديير ولا ليطا دو ترانسفورماسيون، وهنايا ليطا فينال. هنا في ليطا انيسيال هاد لافونسمون اكس est égal 0، يعني مازال ما كاين واحد، مازال ما بدات هاد لا ترانسفورماسيون، مازال ما نقص والو من هاد الالومنيوم والاكسجين، مازال ما بانش عندي هاد لو برودوي. اذا بالنسبه ليطا انترميديير كنديرو اكس، وبالنسبه ليطا فينال سي اكس ماكس، يعني كيكون هاد لافونسمون ماكسيمال. هنايا كنكتبوا لي كونتيتي د ماتيير اون مول. اذا بالنسبه لي كونتيتي د ماتيير خصنا نكونوا حسبناهم ولا كيكونوا عاطينا في لو دوني لي كونتيتي د ماتيير. اذا بويسك هنايا عاطيني لا ماس، ضروري خاصني نحدد لا كونتيتي د ماتيير دالومنيوم. عطاوني لو فوليوم دوكسيجين، خصني نحدد لا كونتيتي د ماتيير ديال لو ديوكسيجين. اذا بالنسبه لالومنيوم لا كونتيتي د ماتيير سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. اذا لا ماس سي 0.54، لا ماس فولير مولير عطاوها لنا سي 27. كنلقاو بان لا كونتيتي د ماتيير دالومنيوم سي 0.02 مول. نفس الشيء بالنسبه لو ديوكسيجين. اذا هنايا غادي نخدموا ب ان غاز. اذا هنايا سي لو فوليوم ديفيزي بار لو فوليوم مولير. اذا في هذه الحاله لو فوليوم مولير في هذه لي كونديسيون سي 24، لو فوليوم دو ديوكسيجين سي 1.44 لتر، وبالتالي كنحسبوا لا كونتيتي د ماتيير. اذا هنايا في هذا لو طابلو دافونسمون في الاول كنحطوا لي كونتيتي د ماتيير انيسيال. اذا في الاول شحال خدينا ديال الالومنيوم؟ سي 0.02. شحال خدينا ديال لو ديوكسيجين؟ سي 0.06. شحال كان ديال هاد لوكسيد دالومنيوم؟ اذا مازال ما تكون، وبالتالي لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا انيسيال سي 0. اذا هنايا في ليطا دو ترانسفورماسيون، اذا هاد الالومنيوم شحال لا كونتيتي د ماتيير اللي بقات منه؟ اذا سي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال اللي هي 0.02 موان 4. اذا هنايا كنديروا هاد اكس وكنضربوها في هاد لو كويفيسيون، يعني غادي تنقص من هاد لا كونتيتي د ماتيير 4 اكس. اذا هنايا الا نقصت منها 4 اكس هنا شحال غادي تنقص؟ اذا 0.06 هي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال لو ديوكسيجين، شحال غادي ينقص منها؟ سي 3 فوا اكس. وبالنسبه لهاد لو برودوي شحال غادي تكون؟ غيتكون غنديرو 2، يعني دائما كنستعملوا هاد لو كوفيسيون ستوكيومتريك فوا اكس. بالنسبه لليطا فينال اذا هاد اكس كتكون ماكسيمال، بالتالي كنعاودو نكتبو بحال في ليطا انترميديير غير اكس كنعوضها باكس ماكسيمال، يعني غادي يكون لافونسمون ماكسيمال، يعني داكشي اللي غادي ينقص من الالومنيوم صافي راه غادي ينقص، داكشي اللي غينقص من الاكسجين غينقص، وداكشي اللي غيتكون ديال هاد لو برودوي يعني غادي تكون هذيك لا كونتيتي د ماتيير ماكسيمال اللي غادي تكون ديال هاد الالومنيوم. اذا هنايا سي 0.06 موان 3 اكس ماكسيمال، وهذه سي 2 فوا اكس
ماكسيمال. اذا الا حددنا هاد لافونسمون ماكسيمال عرفناه شحال، غادي نعرف شحال لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال ديال هاد لي زيسبيس شيميك. اذا لان هاد 0.02 موان 4 اكس ماكسيمال هادي كتمثل لي لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال، يعني شحال كان في الاول شحال نقص منه، هادشي اللي غادي يبقى في ليطا فينال ديال الالومنيوم. عاوتاني نفس الشيء، هذا سي لا كونتيتي د ماتيير فينال ديال هاد ديال لو ديوكسيجين، وهذه لا كونتيتي د ماتيير فينال اللي تكونات ديال هاد لو برودوي. اذا هذا هو لو طابلو دافونسمون. ندوزو للسؤال الثالث اللي عطاونا فيه اننا نحددو شحال هي هاد اكس ماكس. اذا باش نحدد هاد اكس ماكس كندير جوج ديال الفرضيات. اون سوبوز في الاول كو هاد الالومنيوم هو لو رياكتيف ليميتون. اذا فاش كنقول لو رياكتيف ليميتون يعني هو اللي غادي يتسالى الاول، في التالي الا تسالى يعني لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال غادي تكون ايتيغال زيرو. اذا الا كانت ان فينال ديال الالومنيوم ايتيغال زيرو، وهاد ان فينال هي 0.02 موان 4 اكس ماكس، يعني هنايا نكتبو 0.02 موان 4 اكس ماكسيمال غتكون ايتيغال زيرو. وبالتالي غادي نحدد هنايا شحال هي اكس ماكسيمال. اذا سي 0.02 ديفيزي بار 4 اللي غادي نلقاوها سي 0.005 مول. اذا في الفرضيه الثانيه نفترضوا بان هاد لو ديوكسيجين هو لو رياكتيف ليميتون، وبالتالي هاد ان فينال دو ديوكسيجين ايتيغال زيرو، ان فينال سي 0.06 موان 3 اكس ماكسيمال ايتيغال زيرو. اذا في هاد الحاله لانكونو سي اكس ماكس غنجبدو شحال اكس ماكس ايتيغال سي 0.06 ديفيزي بار 3 اللي غادي نلقاوها سي 0.02 مول. اذا كنقارنوا ما بين هاد اكس ماكسيمال في الحاله الاولى، اذا هنايا نديرو 1 وهنايا 2، كنلقاو بان هاد اكس 2 راه هي كبر من اكس 1، وبالتالي كناخذوا هاد الصغيره هذه اللي هي اذا هاد اكس ماكسيمال. اذا بالتالي كنقولوا بان اكس ماكسيمال سي 0.005. اذا كنقارنوا دائما ما بيناتهم بجوج وكناخذوا اللي صغيره. اذا في هذه الحاله شكون هو لو رياكتيف ليميتون؟ هو هاد الالومنيوم. اذا لو رياكتيف ليميتون سي الالومنيوم. لان فاش دابا حددنا هاد اكس ماكسيمال، بالتالي ممكن دابا نعرف هاد لي كونتيتي د ماتيير ديال لي زيسبيس شيميك في ليطا فينال هو اللي كنسميوه لو بيلون دو لا رياكسيون على ليطا فينال. اذا باش نحسب ان يعني لا كونتيتي د ماتيير ديال الالومنيوم في ليطا فينال سي 0.02 موان 4 اكس ماكس. دابا هنايا راه حددنا شحال هي اكس ماكس هي 0.005. اذا فاش غادي نعوضوا هنايا اكس ماكس ب 0.005 اللي هي 5 فوا 10 على بيسونس موان 3 مول، غنلقاو بان هاد لا كونتيتي د ماتيير في الالومنيوم في ليطا فينال سي زيرو. اذا بطبيعه الحال غتكون زيرو لان هو لو رياكتيف ليميتون، يعني في التالي راه ما غاديش غيكون لا كونتيتي د ماتيير ديالو ايتيغال زيرو. بالنسبه للاكسجين سي 0.06 موان 3 اكس ماكسيمال سي 3 فوا 0.005 اللي غادي تعطينا سي 0.045 مول. يعني في الاخير راه غادي يبقى لنا لو ديوكسيجين ها لا كونتيتي د ماتيير اللي غادي تبقى. بالنسبه لو برودوي شحال لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال سي 2 فوا اكس ماكسيمال اللي هي 2 فوا 0.005 اللي هي 0.01 مول. يعني في ليطا فينال راه الالومنيوم لا كونتيتي د ماتيير سي زيرو. بالنسبه لو ديوكسيجين راه في ليطا فينال سي 0.045 مول، وبالنسبه لهاد لو برودوي سي 0.01. يعني هادو هما لي كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال. اذا بالنسبه لهاد التمرين راه غير عاودناه بالنسبه اللي ما فهموش، اما راه كنا خدمناه كامل.
اذا دابا عاد نجاوبوا على السؤال اللي كنت طرحت عليكم. بلاصه ما ناخذ 0.54 غرام دالومنيوم غناخذ 2.7 غرام. واش غادي يبقى هاد لو رياكتيف ليميتون هو الالومنيوم؟ شحال غادي تكون في هاد الحاله هاد لافونسمون ماكسيمال وشنو هو لو بيلون دو لا ماتيير على ليطا فينال؟ اذا اول حاجه كنرسموا هاد لو طابلو دافونسمون، كنحددوا لي كونتيتي د ماتيير بويسك هنايا تبدلات لا ماس غادي تبدل حتى لا كونتيتي د ماتيير دالومنيوم، اما لا كونتيتي د ماتيير ديال لو ديوكسيجين ما تبدلش لان دائما عندنا نفس لو فوليوم. اذا نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير دالومنيوم، اذا سي 2.7 غرام ديفيزي بار 27 غرام بار مول اللي غنلقاو سي 0.1 مول. ونعمروا الجدول. اذا هنايا اكس ايكال 0، هنايا اكس وهنايا اكس ماكسيمال. اذا لا كونتيتي د ماتيير سي 0.1، هنا دائما 0.06 وهنايا 0. بالنسبه ليطا انترميديير سي 0.1 موان 4 اكس، سي 0.06 موان 3 اكس وهنايا سي 2 x. وفي l'état final c'est 0.1 moins 4 x max. On a 0.06 moins 3 x max. On a c'est 2 x max. باش نحددوا le réactif limitant ou l'avancement، إذا on suppose que l'aluminium هو le réactif limitant. إذا إلا كان هو le réactif limitant c'est هاد 0.1 moins 4 x max اللي هي لا كونتيتي د ماتيير على ليطا فينال غتكون ايكال 0. وبالتالي لانكوني المجهول اللي كان نقلبوا عليه هو اكس ماكس. اذا في هذه الحاله اكس ماكس سي 0.1 ديفيزي بار 4 اللي هي 0.025 مول. الا كان الاكسجين هاد لو ديوكسيجين هو لو رياكتيف ليميتون، الوغ هاد لا كونتيتي في ليطا فينال ايكال 0 اللي هي 0.06 موان 3 اكس ماكس ايكال 0. راه فايتنا حسبناها هنايا ما تبدلش، يعني اكس ماكسيمال سي 0.02 مول. اذا كنقارنوا ما بين هاد اكس ماكس 1 و 2 كنلقاو بان هاد اكس 2 لافونسمون ماكسيمال في الحاله ديال لو ديوكسيجين راه صغر من اكس 1، يعني لافونسمون ماكسيمال في الحاله ديال هاد الالومنيوم. وبالتالي في هاد الحاله شحال هي لافونسمون ماكسيمال سي اللي صغيره فيهم اللي هي 0.02 مول. و لو رياكتيف ليميتون هو لو ديوكسيجين، يعني تبدلات في هذه الحاله تبدل لو رياكتيف ليميتون. هنا كان الالومنيوم مي هنايا الاكسجين يعني لو ديوكسيجين يعني هو اللي غادي يعني يتسالى الاول. اذا دابا فاش حددنا هاد لافونسمون ماكسيمال ممكن نعرف شحال لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال ديال الالومنيوم. هي هذه هي لا كونتيتي د ماتيير فينال ديال الالومنيوم. ممكن نعرف شحال لا كونتيتي د ماتيير ليطا فينال ديال الاكسجين وشحال لا كونتيتي د ماتيير ليطا فينال ديال لوكسيد دالومنيوم. بيسك راه عندي شحال هي هاد اكس ماكس سي 0.1 بالنسبه للالومنيوم موان 4 فوا اكس ماكس. اذا اكس ماكس سي 0.02. اذا الا حسبت غادي نلقى سي 0.02 مول. اذا بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير دوكسيجين سي 0.06 موان 3 فوا 0.02 غنلقى 0 لان هو لو رياكتيف ليميتون، يعني في الاخر ما غاديش يعني لا كونتيتي د ماتيير تيغال 0. بالنسبه لو برودوي سي 2 فوا 0.02 اللي هي 0.4 مول، يعني في ليطا فينال غادي تكون 0.04 مول دو ديوكسيد دالومنيوم. اذا الا قارنا ما بين هاد لي دو كا كنلقاو بان راه تبدلنا لو رياكتيف ليميتون، راه تبدل لافونسمون ماكسيمال وبالتالي تبدل حتى لي كومبوزيسيون لي كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال. اذا بالنسبه للسؤال الثاني اللي طرحت عليكم شحال لا ماس دالومنيوم اللي خاصني ناخذ في الاول مع نفس لو فوليوم ديال لو ديوكسيجين، يعني غادي نحسب شحال لا ماس دالومنيوم باش يتسالاو هاد لي دو رياكتيف او ميم طون.
اذا فاش كيتسالاو ميم طون يعني كنقول بان هاد لا رياكسيون راه في لي كونديسيون ستوكيومتريك، ستادير كيكون واحد البروبورسيوناليتي، كيكون واحد التناسب ما بين لي كونتيتي د ماتيغ اللي خديت وما بين هاد لي كويفيسيون ستوكيومتريك. اذا باش تفهموا هاد الشيء شنو كتعني هاد ليكواسيون هادي، بان الا خديت 4 مول d'aluminium مع 3 مول دو ديوكسيجين راه هاد لي رياكتيف غادي يتسالاو في نفس الوقت وغادي يعطيونا 2 مول ديال هاد لو برودوي. دابا انا الا خديت في الاول 8 مول d'aluminium شحال خاصني ناخذ ديال لو ديوكسيجين باش يتسالاو في نفس الوقت؟ اذا هنايا ضربت في جوج هنايا في جوج يعني خصني ناخذ 6 مول دوكسيجين. الا خديت هنايا باغ اكزومبل 12 مول d'aluminium شحال خاصني ناخذ هنايا ديال لو ديوكسيجين؟ خاص ناخذ يعني هنايا ضربت هذه في 3 حتى هنا في 3 يعني 9 مول ديال هاد لو ديوكسيجين باش يتقاضاو في نفس الوقت ويعطيوني لو برودوي. يعني دائما كاين واحد التناسب، يعني الا خديت هاد 12 مول وقسمتها على هاد 4 راه غادي تكون كتساوي هاد 9 مول اللي غادي نقسمها على هاد لو كويفيسيون ستوكيومتريك يعني غنقسمها على 3. اذا هاد القاعده هي اللي كتبتها لكم اخر غولاسيون عطيتها لكم في لو كور، يعني lorsque les quantités de matière initiale des réactifs sont proportionnelles au coefficient stoichiométrique, on dit que la réaction a lieu dans les conditions stoichiométriques. يعني dans ce cas les réactifs sont consommés à l'état final يعني ما كيبقاوش في l'état final، و x maximal يعني l'avancement maximal في هذه الحاله اللي عطاوكم تحسبوه راه هو لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال لو رياكتيف الاول ديفيزي باغ لو كويفيسيون ستوكيومتريك ديال هاد لو رياكتيف، وكتكون كتساوي هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال لو رياكتيف الثاني ديفيزي باغ لو كويفيسيون ستوكيومتريك. اذا حنا كيفاش غادي نستغلوا هاد لا ريلاسيون باش نحسبوا لا ماس؟ اذا غادي نكتبوا هاد العلاقه هادي، يعني لا كونتيتي د ماتيير ديال الالومنيوم انيسيال اللي خاصني ناخذ ديفيزي بار 4 شحال خاصها تكون كتساوي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال لو ديوكسيجين ديفيزي بار هاد لو كويفيسيون ستوكيومتريك ديفيزي بار 3 باش نكون في لي كونديسيون ستوكيومتريك. اذا حنا كنقلبوا على لا ماس، اذا غادي نعوض هاد لا كونتيتي د ماتيير بلا ماس d'aluminium ديفيزي بار لا ماس مولير d'aluminium دائما فوا 4 est égal ان initial ديال لو ديوكسيجين اللي عندي شحال لا كونتيتي د ماتيير انيسيال اللي هي 0.06 ديفيزي بار 3. اذا كنقلب على لا ماس d'aluminium، alors la masse d'aluminium c'est 4 divisé par 3 fois la masse molaire d'aluminium fois la quantité de matière ديال لو ديوكسيجين. اذا هنايا عندي هاد لا كونتيتي la masse molaire اذا c'est 4 divisé par 3 fois 27 fois 0.06 وغادي نشوف شحال لا ماس d'aluminium. اذا غادي نلقى سي 2.16 غرام، يعني الا خديت من الاول بلاص 0.54 2.16 غرام d'aluminium اللي غادي تفاعل مع 1.44 لتر دو ديوكسيجين راه غادي يتسالاو هاد لي رياكتيف او ميم طون وغادي يعطيوني هاد لو برودوي. وبالتالي في ليتا فينال شنو غادي تكون لا كومبوزيسيون ديال هاد لو سيستيم؟ اذا هنايا بالنسبه للالومنيوم غادي تبقى زيرو، يعني لا كونتيتي د ماتيير في ليتا فينال زيرو، بالنسبه لو ديوكسيجين زيرو، وغادي تكون لي هاد لو برودوي اللي لا بغيت نعرف شحال غادي تكون في هاد لو برودوي خصني نعرف اكس ماكسيمال. في هاد الحاله قلنا اكس ماكسيمال راه هي هاد ان، يعني اكس ماكسيمال هي لا كونتيتي د ماتيير د الالومنيوم ديفيزي بار 4 هي لا كونتيتي د ماتيير دو ديوكسيجين ديفيزي بار 3. اذا هنايا عندي انا لا كونتيتي د ماتيير دو ديوكسيجين سي 0.06 divisé par 3 c'est 0.02 وبالتالي شحال غادي تكون لا كونتيتي د ماتيير ديال لو برودوي سي 2 فوا اكس ماكس اللي هي 0.02 سي 0.04 في ليتا فينال.
اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس، عاودوا خدموه بشويه عليكم، لان في هذا الدرس الا فهمتي اكزارسيس واحد مزيان راه غادي تمكن انك تخدم لي زيكزارسيس الاخرين بكل سهوله. اذا خدموا لي زيكزارسيس اللي عطيتكم في لا سيري ديكزارسيس، ونعاودوا نشوفوا الحل ديالهم في فيديو اخر.